اوكي ساكو شباب شو صح ان شاء الله بخير حسين شكون فيديو طبعا شباب فيديو اليوم حيكون عن لعبة ون بيس بونتي رايش. طبعا شباب فيديو اليوم حيكون ما كنت اجرب اي شخصية لانه يا شباب النت جدا ضعيف عندي، والبارح مثل ما شفت مقطع البارح التقييم اس موجب وبعدي على الاس موجب لانه النت جدا ضعيف وطريقة يطلعني من اغلب الجيوم اللي حطه مثلا طبعا من كل 4 جيوم بس جيم واحد يلعبه والبقيات كان النت مو زين. فشباب ما اقدر اسوي مقطع تجربة شخصية حد ما يصير النت احسن واصوركم مقطع تجربتي الشخصية. وانا في ذاك المقطع عن المايك كان مايك جدا تعبان، بالمناسبة انه يكون الصوت واضح حاول يسوي الصوت واضح. فشباب اليوم راح يكون عندنا مقطع استعراض حسابي، انكم ما تعرفون حسابي بس تعرفون انه يلعب بس شخصية المرابط وسنيك مان ولا هذا الشي الوحيد، وقبل شي صار دفني بكتكوري هذا الشي الوحيد تعرفونه. حطيكم هم المعلومة بنهاية الفيديو، بس قبل كل شي حطوا لايك وشاركوا في المشتركين تعليق حلوة مثل وجوهكم. وهسه نروح ونشوفكم حساب الأسطورة حسين. طبعا أنا هاي شخصيتي المفضلة، يعني بس شخصية ال4 نجوم و3 نجوم هشوفكم اياها. هنا هو شخصية عندي شخصية لوفري سنيك مان، شخصية جدا خرافية، شخصية جدا قوية، من شخصيات اللي أحبها أماكس سبيشالاته وعندنا ميدالياته. يعني ميدالياته خلينا نشوف هنا المقطع. يعني ميدالياته هم يعني عندي 127 لايك وكتبت بيها 210 حاليا، صار كل شوي ملاعب الشخصية هذه. الشخصية اللي ورا هي شخصية جراح الموت رافلقة ياو، بس هو رافلقة دي واتر لاو. شخصية جدا خرافية، شخصية جدا أحبها، مركز سبيشالاته وميدالياته والإلهامية. بس ما طورت هاي التول لأن صراحة أشوف شخصية يوسف كيدون قشيمة بس يتطور عندي أكثر أحسن من هاي التول لأنه يستحق أكثر من اللاو، لأنه هذا اللاو ما قبل ماتت يعني شخصية قوية لكن بسبب الجديد يعني ما أقدر أسمع قدام شخصيات جديدة. عندنا هنا ميدالياته وأخذت من الأوقف لاو في مرات كبيرة 358 و 16 لايك، 327 لايك، روبيتش 96 لايك. ميدالياته وأخذت تويشات ما يكون عالمي جدا محترف روبيتشي بشاطر مكسن. وطبعا اشترك معنا أفضل سبيشال 2 اللي هو كينج كوبرا سبيشال 2 أو سبيشال 1 سبيشال 1 كينج كوبرا. أفضل بلون سبيشال 1 اللي هو الباندر شوت. أفضل روبوت سبيشال 1 اللي هو روكوغن. هنا روبوتي هم شخصية جدا حلوة أيضا ترى نسوي ليها. هنا الكوالا شخصية جدا خرافية، شخصية جدا محبة، ما طبيعي توب عالمي لكن سويت بالمية بفترة الأخيرة صارت بالمية. ما صارت كم يوم سويت قبل أو يعني قبل أن أجدكم الفيديو مالت 1 يوم سويت طورت بالمية وشخصية جدا أتاك قوي وجلادة. وعندنا كل هذول الشخصيات اللي أنا ألعب بيها صراحة هي الميداليات اللي في 82 المكس سبيشالاته شخصية جدا قوية وجلادة وبيغصب بيها الأس اف شحال بيغصب بيها الأس نقاط فوق 1000. وعندنا هنا كوزن أوكتي ليفل 94 من أفضل أتاكر اللون الأخضر باللعبة، هو تايتان شخصية جدا محبة إضافة للمكس سبيشال 2 ماستر. عندنا أورلج ملك الدفاع حاطة ليفل 100 شخصية ولا أحسن، وميداليات غني 19 لايك عندي. تشوفكم شي بيني طيب أورج توب عالمي بس لأن النت يبعرها النت بعرها. فعشرة قولي شي رأيكم برنامج تصوير خلينا نرجع على القديمة وهي شحنة. احنا عندنا 131 مرتبتي عالميا بأورج أورج يسموه. وعندنا هنا بوانكوك أشوفكم مرتبتي حاليا عالميا جاي ألعب بيه وتونا صراحة بوانكوك طبعا أكيد تواصل بيه 121 رقم مرة وتركت 227 صار لي هواية ما لعب بيها لأنه سمعت تصحيح على أورج. بس خلنا نرجع له وشوف مرتبتي حاليا لأن هاي الشخصيات الوحيدة اللي ألعب الفترة الحالية ذا 3. إيش قاعد ألعب كولا يعني كولا يعني قبل يوم صار عندي في بس جاي ألعب بيها ونشوف سعيد له مرتبتي الحالية 165. وصراحة يعني هذول الشخصيات جاي ألعب بيهم. بعد حشوفكم على تكملة حسابي عندنا لوف اسمية بس أقدر ما أطلع أشوف باقي الأشياء. الحساب جدا قوي وما صار له هواي يعني سويت الشهر الرابع بس الشهر السابع 3 شهور. حساب جدا فخور بيه حساب صراحة جدا حلو. بس هسه عندي ايش ماركو ليفل 100 مركز هجمة الاكس النارية. سيزر عندي ليفل قفل حتى على ليفل اوكي. في عندنا ثاني أنا عندنا هو 91 في تايتان شخصية خاصة اسمه مطر ولا كل من هجمات ليفل 5. عندنا سيزر مسوي هجمة السم ليفل 5. عندنا هنا سانجي الخاوي شخصية جدا خرافية وأحبها
عندنا أكيد الإكستريم الخرافي، إكستريم البيج مو حصلت بحسابي الأساسي. فتحت الساعة 10 بالليل، كان 10 جيمات، صار عندي 50 جوهرة. فتحت باكج البيج مام، فتح الأخيرة الخامسة، طلع لي بيها البيج مام. فتحت بطاقة طلعت لي بيها شخصية صح شوفوا همينة. أنا طلع عندي 171، عندي سموكر 72، سموكر جدا قوي. يوستاس كيتو ناغاشيما شخصية خرافية اللي ب73. فيتارو العشق اللي ب75. شوبر نينجا 76. شوبر لا 76 سابع 64. عندنا جورو 63. شكو 63. نيوك 66. بروك 61. نينجا 60 شخصية 69. ها الطاقمات اللي بدنا حصلت كايدو. عندنا دايموند، عندنا ريتشي، عندنا كيكو، عندنا كرازن، كانت ناني، عندنا كوكنديت، عندنا ريدو، عندنا زورو، عندنا بيرانا، عندنا جنرال فرانك، عندنا بيج مام، عندنا عندنا شونا، عندنا زورو، عندنا ريتشي شيشن. نعرف النواب الخايس من الشخصيات الغديان في حسابي. هذا الشخصيات اللي كذا شلون كذا يعني هنا هسه أحشركم شخصيات الحساب البقية. في هذا اللي أنا راشم نطي الفيفوريت. أشوفكم يعني كيف وحدة مالي جلادي وأتمنى بأن يطلع لي أكثر، لأن جربت ال100 كان شخصية خرافية بس بطلع لي بعد صليب 100 خرافي بشخصية الفيديوهات حلو جدا قوي. وصار شخصيات زينة. شوف بس هاي البارتي مالتي، البارتي اللي جاي ألعب حاليا. بس أنا أسميها البارتي دي نمبر 5 5 اللي هاي البارتي اللي أنا مركزت بيها. شوف تلعب بارتي كان بيها هيج تلعب هاي البارتي. شوف بس بغسلكم شباب بسرعة أسوي شغلة. هيك يب هيك تلعب بهذه البارتي، تمركز بين نيورال والكابتن براميس وستارات، تلعب بكوايا وأوريج. بس هو جاي يلعب هاي البارتي على باثنين بين فترة وفترة. بس كرشي شوف هاي أسطورية وكل زين. بس هنا من يخلي لعب أجي هنا الباراميستا والكابتن يروحون، فلذلك جبت لوفي هنا حتى الباراميستا والكابتن يكتملن والنيو وورلد شبه مكتملة. فهاي البارتي جاي حبيه حاليا. وهذا تشجيع البارتي مالتي. بس أحجيكم تقوية الحساب ما شاف راح يستغرق الحساب عندي ياخذ وقت، ولا مو الحساب احنا لازم نستغرق كل شي لكم. سأحجيكم كل شي. طبعا شاكو اكو ناس تلعب حساباتهم بيسون شخصيات أقوى من شخصيات أضعاف مضاعفة مثل زوغدا بس روزمي روجر مي ما أنا أوصل له. طبعا أنا أول شي عندي لقب السوبر نوفا، وأقل أحمد عجبكم في الإقاماتي القوية. عندي لقب سلاير كل 10 جيم واحد. طبعا هذا اللقب حصلت ذاك اليوم، طبيت تقي كنا اس قتلت 10 ما أدري شلون قلت بروبلتي. طبعا هذا صح شي وصلت 1353 بالتقييم مثل ما قلت لكم. طبعا حتى رسوات هايتهم أو باللايكات ما تحدث ما شافتكم اللايكات. وإذا تحبون الفيديو تشوفون 415 لايك صارت يوستاس كتير أحابها. جينا طبعا الأيتمز راح أشوفكم بعد كل شي. أكو الأيتمز مالتي الأيتمز مالتي الأيتمز هاي الأيتمز كل شي شوفوا هو حرفيا هاي التطويرات جدا واحد نعتها. هاي الفراجمنتس مالتي وين طبعا اكو شخصية بس جاب اسمه تطلع قدامي. شوف مثل الفراجمنت هاي راسك تطلع قدامي. هاي روان 300 شعري من 10 فراجمنت. عندنا الندلز مثل ما علمتكم بأحد الفيديوهات اللي نتابع الحقيقة اللي يتذكر. أنا علمتكم شلون تقدرون تبيعون السيل ميدل، تقدرون تبيعون ميدالية. هديكم 5 بيرز يعني يقول شنو فايدته بس 5 بيرز. بس 5 بيرز وانت المستفاد يعني كش ما حصلك على ميداليات. وهم أنا أحجيكم بعض من ميدالياتي اللي عندي إياها وجد مستواها اللي خلينا على ترانسفور. عندنا
الميدالية أعجبكم يا صراحة، هاي ميدالياتي. شوفوهن، من هذه الميداليات. وعندنا ميدالية جدا خرافية، ميدالية ديفنت 14 ب11 هسه صارت شخصية سيزر كلان. ومن خلينا نشوف بعد سنيك مام اللي هي عندي اياها، بيها تاكو اتش صراحة جدا قوي، اتش بي 460. وهسه بعد خلينا نشوف 9 عندنا ميدالية كاتيجوري للديفنت، وشخصية قبعة القش، يعني قبعة قش والدفاع. هذا ما بقى شخصية قبعة قش دفاع على جنرال فرانكي. هنا عندنا جماعة البراميستا، عندهم أتاك نسبة 14%، أتاك نسبة 11%، ودامج من 5%، ولجنة مصاف من كاتيجوري. عندنا نحو الجهاز البيك مام نزلني، هذا من يسوي في 9 صراحة. عملية أودن حاطة السنيك مان هي هذه. وصل من عندنا روجر تسوي في 9، سنيك مان تسوي في 9. عندنا عملية زورو صغير تسوي في 9. بعد عندي العملة توفي تسوي في 9، وهو يعمل عندي شانكس 9، وإضافة لعمل بقية صار بالمئتين صفر. ويعني هي ميدالياتي. وهسه راح أشارككم آخر شي اللي هي الباتل ستيمز، وأشرح لكم شوي عنها. يعني ماكو واحد ما يعرف الباتل ستيمز، بس إذا تلوب باللعبة مع احترامي أقدر أساعدك شوية بالباتل ستيمز. وأقولك شنو هذا الباتل ستيمز ممكن انت تحطها. الباتل ستيمز اللي ما أعرفه أساعدكم شنو. وبس قبل أقولكم شنو، قولي لي برنامج تصوير، مو تصوير عفوا، جاي أصور بيها سايد درجة أصور بيها كذا حلوة، قبل كانت حلوة. طبعا النت راح يضل هيجي، وراح اشتغل نت ابد. شباب اشتغل نت وراح ارجع لكم. طبعا يا شباب جيناكم، النت كان جدا ضعيف واخذت وقت طويل على ما اشتغل النت. شوف باسبوع النت خبطته. لازم مهم اقولكم برجع لكم. اشتغلت اخيرا. طبعا شباب باتل ستيمز نزلني، وشنو في باتل ستيمز ممكن تحطه عندك هنا. اول شي اون ديفنتنج، تستخدم اذا تلعب شخصية ديفنت او شخصية تاك، بس تجي تحاول تدافع عن العالم. فهم ديفنتك حتى جماعتك يتهمون انت قاعد تدافع ويروحون حتى ياخذون بقية العالم. اون ديفنتك هي هذا على صورة الدرع الاخضر. عندنا ام اتاكينج اللي انت تلعب رانر او اتاكر ديفنت وتقدر تهجم حتى تاخذ الاعلام. عندك ام اتاكينج جدا مفيدة. عندك الواتشر 6، مثلا شفت مثلا واحد يجي رسبانكم او شي، تكلم الجماعة عندك حتى يرجعون ويشوفونه. ولف التومين بحيث اذا جا واحد يرسبانكم او اي شي وانتو اثنين صحابك جاي يتقاتلون، تقدر تدف التومي حتى صاحبك يعوف لك اياه وصاحبك يروح وتدخل تتقاتل. مثلا اجا كاتيجوري الاخضر رسبانكم، وانت مثلا تلعب قرب وصاحبك مثلا نقول ماركو، انت تلعب قرب ودي لف التومي ماركو يروح وتقاتل انت كاتيجوري لحد ما تهزم كاتيجوري او كاتيجوري اسمك وترجع تحسب له. عندنا الجود جوب، مثلا اذا شفت صاحبك مثلا لعب حد اللي هي شفت الجود جوب. السبلت اب معناه انت شهور مثلا حتى مثلا واحد يروح للرسبون العدو، واحد يبقى بالرسبون واثنين يهجمون او هيجي. عندنا هنا اسمه السعيد، اسمه الغاضب. طبعا الاسماء تقدر تشكل انت بكيفك، بس حاول انك تحط ام اتاكينج وام ديفندك واحدة من الاثنين. وشوف هذا كل شي عندنا على حسابنا. إذا عجبكم المقطع لا تنسوا لايك وشغل المشاركين. سألكم أخوكم حسين، إن شاء الله بس تعدل النت أنزل لكم مقطع تعتبر شخصية وبس. في أمان الله.